الا جاوك 10 ديال التعاليق زوينين وتعليق واحد سلبي، شنو غادي يبقى في بالك؟ علاش تعليق واحد سلبي كيقدر يخليك تنسى 10 ديال التعاليق ايجابيه؟ بغيت تخيل معايا هذا الموقف. supposons انك انت نشرتي واحد الفيديو ولا واحد التصويره ولا واحد الفكرة تامن بها، وواحد شوية بديتي كيوصلوك واحد التعاليق زوينين، كيقول لك هذا محتوى زوين، هذه فكرة زوينه، هذا الشيء زوين، هذا الشيء ممتاز، الى اخره. وفي الاخر جا واحد السيد و commenta واحد le commentaire كتب فيه: انا ما عجبنيش هذا المحتوى. وكتلقى راسك شديتي غير في داك الجمله، وليتي كتعاود هذيك ال commentaire، كيبدا يتعاود في راسك plusieurs fois، بزاف ديال المرات، تلقيتي راسك كتفكر بعض المرات، كتقول مع راسك: ربما يكون عنده الحق، ربما هذوك الناس الاخرين اللي commentaو les commentaires زوين غير كيجاملوني، غريبة هذه القضيه. وليتي كتسول راسك، وليتي كتقول: علاش انا وليت كنفكر غير في هذيك ال commentaire ولا في هذيك الجملة السلبية وما بقيتش كنفكر في هذوك الايجابيين؟ او بالاحرى، علاش الدماغ ديالي ولا كيخدم بهذه الطريقه؟ وهنا خاصنا نعرفوا بان الدماغ عنده واحد الخاصية مهمة في علم النفس كتسمى الانحياز السلبي، بمعنى ان الدماغ هو كيعطي واحد الاهمية كبيرة لكل ما هو سلبي اكثر ما هو ايجابي. ولكن علاش؟ حيت هنا عبر الاف السنين كان البقاء مرتبط بالانتباه للخطر. في الطبيعة مثلا، الا جهلتي الخطر، الثمن اللي غادي تادية مقارنة لهذاك الخطر اللي جهلتيه c'est pas le même مقارنة مع الا تجاهلتي شي حاجة ايجابيه. الا تجاهلتي شي حاجة ايجابية ما غاديش تادي نفس الثمن الا تجاهلتي شي حاجة سلبيه. هذيك الشيء علاش الدماغ ديالنا تبرمج على انه يلتقط ويعطي الاهمية للحاجة السلبية او الانتقاد او la critique اكثر من انه ينحاز او لا يركز او لا ينتبه للحاجة الايجابيه. ولكن هنا خاصني نرد البال واحد المسالة مهمة بزاف، هو ان كون هذاك السيد او لا كون هذاك الانسان اللي دار لي واحد ال commentaire اللي هو سلبي ولا هضر معايا بواحد رؤية ديالو اللي هي سلبيه، فهذا ما كيعنيش انه المحتوى ديالي ما زوين. وكون واحد الانسان انتقدك، هادشي ما كيمسحش عشرات الالاف ديال الناس اللي قدروا المجهود ديالك. هنا خصني ندرب العقل ديالي انه يتوجه ويشوف ويركز مع المسائل اللي هي ايجابيه، الحاجة اللي نقدر انني نوصل لها avec l'entraînement، avec des exercices. ولكن هنا الهدف ماشي هو انني نمسح الانتقاد، الهدف انني ما نخليش واحد التعليق سلبي ياخذ اكثر من المساحة ديالو، او واحد مسالة سلبية تاخذ اكثر من المساحة ديالها، باش نقدر انني je peux garder واحد l'équilibre نقدر نشوف به الواقع. ولا عندك شي تساؤل في هذا الموضوع، كتب لي في les commentaires.